دكتور بشر، ماكو شي ان شاء الله عندي. ماكو شي عيني، بس اكو صرصور بالرئة مالتك. شنو؟ دكتور شو يسوي الصرصور بالرئة مالتي؟ انا شمدريني، يجوز باب مال WC مالتكم باقي مفتوح، هاي قدامك مثل ما تشوف الرئة والصرصور. دكتور رحمة لابوك، زين شنو الحل؟ تسوون لي عملية هسه؟ عملية ما هاي مال الرئة حيل صعبة، يحتاج أجهزة كلش متطورة واحنا ما عندنا، بس اكو حل يسوون لك عملية بألمانيا. لك فلاح زين شفتك، تعال بعد عمك انا بورطة. صدق عمو خلف سمعت شي للمنطقة؟ انهجم بيتي. خير عمو خو شي. بعد عمك مريض حيل، طلع بالرئة مالتي صرصور. شنو عمو مجالي ولا راه؟ شلون اضرب على حلقك خليك تتنفس تك وتك، ولك اقول لك بورطة وبعد البيت بنص ساعة حتى اروح لالمانيا. صدق انت بوقتها اخذت اقامة بالمانيا اللي اعرفه، الله طيح حظك رجعت لهنا، هسه تقدر تروح وتوجي لالمانيا مو؟ اي عمو ليش؟ ولك غير بعت البيت وراض البيت على مود اسافر لالمانيا وحجزت منك مستشفى، اريدك تجي وياي تترجم الي هناك. يا عمو ليش لا؟ اجي وياك وترجم لك تدلل، بس اني حديقة اذا مصروفي عليك اجي. ماشي ولك امر لله، تعال حديقة وياي ارجعك غابة. قلنا فلاح يمت العملية حس الصرصور ياكل بيه. أزرت واسي دي كنوبيشن براسيدون بستوين بوزن ديفوشن. در پنیت موس نجت وپرت ودنر نیکوتین اندر لونگ وست اهن ان میت دام پوتین افرهون. يقول كل شي ما يحتاج، فقط خليه يترك التدخين. شنو لازم الصرصور يحب التدخين؟ قل له يا تدخين والصرصور اللي بالرئة مالتي. ازد وزد كوسكيشن الدير لوكي. اسكت كني كاركريكا ونوز كاركريكا اوف كاركريكا سو واس كانتو وير دا كاركري اوف ذا سرو اسن. هم ضحك هم ضحك ولك فلاح اقوم ابتلي بيك، لا تقول لالمانيا وحقوق انسان ولك اخلي الصرصور يتفل بوجهك. تو خدت بصرصور وبعت بيتك وحركة الدنيا، طلع الصرصور مو بالرئة مالتك، طلع من جهاز الرنين اللي سوى لك الرنين. خرب يومك دكتور حمدي، خليت ابيع اللي عندي واللي ما عندي وش ماله يتفيك يقول لي بالمانيا عملية مالتك يحتاج جهاز متطور. هسه فلاح دليني على اقرب مركز شرطة، خلي اقدم لجوء اقول لهم اكو صرصور بالعراق هددني. Give me 500 euro before you demolish carton. هذا يقول اعطيني 5000 يورو مال كشفية. شوف هذا البطران، هو انا عندي 800 يورو، قل له الدولة ينطق رايح يقدم لجوء وجه المرقة شجر.